طبعا نكمل تجميع الضرفة بمسامير معينة. طبعا ده بالنسبة لنا احنا كصناعية بنقول كاوتش الضرفة، لكن بالنسبة احنا نقول جوان، وبيركب نفس الطريقة كده وليه اتجاه معين بيركب بيه عشان يبقى حاكم الفايبر. وطبعا المفصلات دي موجودة عند أي محل حدايد وهويات. والعظم اللي أنا ركبته ده طبعا أنت هتاخد عظمة من اللي مكسورة وتروح عند أي تاجر بيبيع قطعات الألمونيوم، أكيد هتلاقي عنده الإكسسوار ده. طبعا انا بعمل الفيديو ده عشان قليل قوي من الصناعيه اللي يطلع يعمل لك صيانه في حاجات بسيطه زي كده. وادي الضرفه رجعت زي ما هي جديده، مفصلات جديده مفيهاش اي مشكله. طبعا المنظر رجع زي ما كان. وادي الاكسسوار القديم. وتابعونا على الصفحه ويا ريت تعملوا زي ما كانت اهي المفصلات بدل المفصلات القديمه. وما تنسوش بقى تتابعونا وتفعلوا وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان نقدم لكم كل جديد للصيانات بتاعت مطابخ الألوميتاج.